واش اخبارك؟ الا كنتي في اسبانيا ممكن تقاد الوراق ديالك واخا ما تكونش عندك contrat. كلنا عارفين ان الحراق هنايا في اسبانيا داير بحال هذاك الطير اللي كيبغي كلشي يفترسو، ولكن انت ممكن تكون عسيله وتدبر على الوراق ديالك بلا ما تشري contrat وبلا ما تطيح في السماطريه. هذا القانون سميتو arraigo social، والشروط ديالو خاص يكون شي واحد من العائلة ديالك بحال والديك، الزوجة ديالك ولا الاولاد. في حالة ما كانوش عندك راه ماشي مشكل، لحقاش ممكن تعوضوا بال informe ديال intégración social اللي كتشدو من عند trabajadora social اللي تابع البلدية اللي انت مسجل فيها. هاد ال dossier ديال arraigo social كيتبنى على الفلوس في ال compte اللي خاصك تكون مبين منين جاوك، وتكون في حسابك 7200 اورو او على الاقل 600 اورو في 6 شهور الاخيرة قبل ما تدفع ال dossier ديالك. وبهذا الشيء غادي تكون صايبتي وراقك هنايا في اسبانيا بدراعك بلا ما تسوق السماسريه ديال ال contrat هنايا في اسبانيا. احتاجيتي شي معلومة خلي لي هنايا في commentaire arraigo social ونصيفط لك كلشي، كاع المعلومات اللي خاصينك باش تدفع هذا القانون. وتهلاو.